la physique, il faut faire la différence entre deux choses. عندك le scalaire, d'accord, et le vectoriel. C'est des choses تعرفهم déjà. C'est juste que ما كنتش على بالك باللي واحد فيهم c'est vectoriel et l'autre scalaire. Scalaire بالعربية c'est سلامي و vectoriel c'est شعاعي. d'accord. un scalaire هو مقدار فيزيائي اللي باش توصفه لازم لك جوست لا كونتيتي ديالو والوحده تاع هذيك لا كونتيتي. دونك لازم لك جوست لا كونتيتي ديالو. مثلا لا ماس تاع جسم نقولوا هي 5 كيلوغرام. alors 5 كيلوغرام c'est largement suffisant comme information كمعلومه على كتله الجسم. داكور. مثلا نقول لك المجال الزمني نقولوا الزمن نقولوا t égale 2 secondes. عند t égale 2 secondes 2 secondes الوحده seconde 2 المقدار 2 c'est la quantité 2 c'est largement suffisant كمعلومه تانيك على الزمن ديالك. d'accord. mais le vectoriel هو مقدار فيزيائي لازم تعرف la quantité ديالو. d'accord. et لازم تعرف le sens ديالو et لازم تعرف تانيك لا ديريكسيون ديالو. alors واش حاب يقول هذا لا ديريكسيون ديالو؟ on prend un exemple. bon ندو مثال داكور باش تفهموا خير. supposons عندي طاوله هاي لك عندي طاوله داكور. فوق طاوله عندي الجسم الاتي هدايا صح او عندي هذا الجسم صح هاوليك جسم معود شويه. supposons دوك نتايا تحكم هذا الجسم داكور اي نقول لك ديبلاسيه لي ب 5 متر vers la droite 5 متر vers la droite. donc supposons تحطه هنا الجسم كي ديبلاسيه تحطه هنايا داكور. دونك رماركي مليح كي مديت لك لا كونسين قلت لك ديبلاسيه ب 5 متر vers la droite تسمى ديبلاسيتو في هذه الجهه داكور ب 5 متر من هنا ديبلاسيتو نتايا ب 5 متر. alors le vectoriel لازم تمد le sens et la quantité قلنا. par exemple في هذه الحاله le déplacement ديالك le déplacement نقولوا OM le déplacement OM لازم تمد الجهه ديالو داكور. et لازم تمد la quantité في هذه الحاله par exemple OM c'est 5 متر. دونك لازم تمد الجهه. دونك ايماجين انا نقول لك ديبلاسي لي الجسم هذايا ب 5 متر ونسكت. تقول لي حبس 5 متر دو غوش vers la droite مي بصح وين نديبلاسي انا دو droite vers la gauche ما على باليش انا وين ديبلاسي دو 5 متر داكور. هنا تشوف واش معناتها الفيكتوريال لازم تمد لا كونتيتي اي لو سونس لازم تمد الجهه باش تكون المعلومه كيما نقول لك كامله. باغ اكزومبل دوك نقول لك رفد لي الجسم هذايا اللي يوزن نقولوا هذا الجسم اللي يوزن 3 كيلو داكور. هذا الجسم هذا اللي رفدته انت نقولوا يوزن 3 كيلو لا ماس ديالو ايغال 3 كيلوغرام. 3 كيلوغرام معلومه كافيه على الكتله. ما لازمش تعرف الجهه تاع الكتله واش دير بالجهه ما عندها معنى الجهه تاع الكتله ما عندهاش معنى. دونك المقدار برك لا كونتيتي تكفي 3 كيلوغرام. باغ اكزومبل نقول لك ديبلاسيو لي اون ديبلاسيو لي بوندون 3 سكوند داكور. 3 سكوند تحكموا ديبلاسي بوندون 3 سكوند ما تسحقش تعرف الجهه تاع المجال تاع الزمن ديالك داكور. ندو اكزومبل واحد اخر وين نزيد تبان لا ديفيرونس بين لو فيكتوريال اي لو سكالير. باغ اكزومبل نقول لك طبق لي قوه على هذا الجسم تاع 2 نيوتن داكور اف. طبق لي القوه اف. دوك انت القوه كي تجي تطبقها لازم تعرف الجهه. لازم تعرف اسكو يطبق قوه من دو غوش فيغ لا دروات باش دني الجسم ديالك ولا دو دروات فيغ لا غوش داكور. دونك القوه ديالك باغ اكزومبل القوه هنايا لا كونتيتي ديالها سي في هذه الحاله نقولوا سي 2 نيوتن ياك. الجهه ديالها دو غوش فيغ لا دروات. دونك سي انفورماسيون ناقصه لو كنقول لك طبق 2 نيوتن مي وين حتى تطبق القوه ديالك من اي جهه وراه لو بوين دابليكاسيون وراه الاتجاه ديالك. هذا هو الفرق ما بين لو فيكتوريال اي لو سكالير داكور. برك باش نزيد نوضح واحد الحاجه الفرق ما بين لو سونس اي لا ديريكسيون. سوبوزون عندي هذا المستقيم اللي نمشي عليه داكور. راح نمشي على هذا المستقيم الموجه ب اكس بريم داكور. موجه في هذا نقولوا هذا المستقيم اكس بريم صح.
باش تشوف الفرق ما بين لو سونس et la direction. دوك نتايا دوك انا باغ اكزومبل راح نمشي فوق هذا المستقيم. داكور نمشي في هذا المستقيم هاوليك. داكور كي نمشي في هذا المستقيم نمشي في هذه الجهه. دوك انت تجي تنفح لك تمشي في جهه واحده اخرى. داكور تنفح لك تمشي في جهه اخرى. قال لي ودي باغ اكزومبل تمشي في هذه الجهه تمشي بهذا لو سونس. ياك شوف الفرق ما بين لا ديريكسيون et le sens. لا ديريكسيون ديالنا في زوج هي اكس اكس بريم. لا ديريكسيون داكور لا ديريكسيون ديالنا في زوج هي اكس اكس بريم. المنحى ديالنا هو اكس اكس بريم. انا نمشيو على اكس اكس بريم. مي لو سونس باغ اكزومبل تاع الجسم ا نقولوا هو دو اكس vers x prime mais le sens تاع الجسم par exemple سموه b هو de x prime vers x. d'accord et c'est ça la différence ما بين le sens et la direction. le sens c'est que لازم تحدد de quel point vers quel point رايح في la direction ديالك. اسكو راك من x ل x prime ولا راك رايح من اكس بريم لاكس بريم. نقدر انا وياك يكونوا عندنا لو ميم لا ميم ديريكسيون مي لو سونس ديالنا مختلف. داكوغ دونك فوالا لا ديفيرونس ما بين لو فيكتوريال اي لو سكالير.